السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي متابعين ومتابعات قناة عالم صابناز، إن شاء الله بغيت نقدم لكم واحد الكيكة كتجي زوينة بنسلي والفرماج، كتجي رائعة. تابعوا معايا المقادير. السلام عليكم. اذا دابا غادي ندوزو للمقادير والطريقه ديال هاد الكيكه هادي، اللي هاد الكيكه غريبه، كيكه عجيبه، كيكه غزاله كتجي في الحقيقه بواحد المذاق وبواحد الطعم رائع جدا. غادي نحتاجو في المقادير. عندنا هنايا 4 ديال البيضات، ربع كاس ديال الزيت، نص كاس سنيده، نص كاس حليب، عندنا 3 ديال الفرماجات مثلثين اي نوع بغيتو، هنا عندنا 3 ديال الخمارات حمرين، قبيصه ديال الملح والطحين. وهنايا بالنسبه لهذا الفرماج مع نيستلي غادي نحتاجوهم تزيين في الاخر. نيستلي غادي نسخنوه واحد شويه مع معلقه ديال الزبده، اي نوع ديال الزبده عندكم غادي نسخنوهم. هاد 3 هادو غنحتاجوهم في التزيين حتى الاخر ان شاء الله. دابا غادي ندوزو للطريقه الخدمه ديال هاد الكيكه هادي. حاجه غنجيب واحد الزلافه صغيره باش ندير هرس البيض. غنديرو بيضه بيضه، وحده، نديرو هاد 4 ديال البيضات. والأخيرة غادي نطرب البيض، نطرب واحد شويه ونزيد عليه سنيده. يطربوا بالفو، يطربوا بفرشات، يطربوا عنده العجان يطربها، يعني لكم الاختيار. غادي نزيدوا السنيده. غادي نطربوا مليح. يا دغيا كتوجد هاد الكيكه هادي، صدقوني راه كتجي زوينه بزاف. هاد الكيكه راه جبتها من الارشيف ديالي، في العمر ديالها تقريبا راه شي 18 سنه هادي وانا كنديرها. كتجي رائعه، كتجي زوينه بزاف. نزيدو هاد 4 كاس ديال الزيت. دائما الزيت في الكيكات كنديرو شويه بشويه. طربو مزيان. نزيدو هاد الحليب، نص كاس ديال الحليب. المهم راه تقريبا نص كاس الا ربع، ماشي مشكل ديال الحليب. انا كنعبر دائما بكاس ديال العنبه. غادي نزيدو 3 ديال الفرماجات.
نزيد هاد القبيصه ديال الملح. راه الفرomاج راه ما كيدوبش، لان ملي كنقطعوا الكيكه كيجي عندنا قطات فيهم، عرفتي واحد المنظر كيجي فيهم رائع. غنزيدو الطحين ديالنا والخماير، راه الطحين راه مغربل تقريبا نديرو شي 2 كيسان ونص. دائما الطحين على حسب النوعيه ديال الطحين، كاين اللي كيشرب وكاين اللي ما كيشربش. المهم ما بين 2 كيسان حتى 2 ونص. دائما كنديرو شويه ومن بعد نديرو الخمارات. نديروه بالفوي. انا علاش ما كنديروش بالطراب؟ باش ما الخليط ما ينزليناش لتحت. دائما كندير بهذا الفوي ولا شي سباتول. غير هو التخلاط ديال الطحين دائما نمشي لواحد الاتجاه. ونخلطوه مزيان. دابا داك الفرomاج هو اللي قاصح. غنزيدو واحد الكاس ديال الطحين. لا نص كاس. المهم نجربو دابا كاس الا ربع ونشوف. تقريبا غادي يهز لي شي 2 كيسان تقريبا. من الخليط هز لي تقريبا 2 كيسان ونص الكثير ديال الطحين. هذا مول دائري رشيتو بالطحين، عفوا دهنتو بالزبده عاد رشيتو بالطحين. ممكن ديرو في هذا الدائري او ديرو في هذاك الطويل اللي بغيتو بين هاد الجوج هادو اللي يعجبكم، ليكم الاختيار. اذا غادي نصبو الخليط ديالنا في المول، نحيدو هاد الفو هذا نصبو الخليط، نهزو يدينا الفوق ونصبو.
نتوما كما كتشوفوني راه ممنوع الضياع. نتمنى هاد الكيكه تعجبكم، ولكن غادي تعجبكم الا جربتوها ان شاء الله. اذا غنحطو هاد البول، هانتوما كما كتشوفوا غادي ندخلوه على الفران يعني بارد. غادي ندير درجه الحراره 160، الا ندير في 180 تيسخن شويه ونهبطها ل 160، ولكن ندخل الكيكه بارد الفران بعد ساعه الا ربع ان شاء الله. اذا هاهي الكيكه ديالتي من بعد ما طابت تقريبا استغرقت واحد ساعه الا ربع. هذا حليب مركز المحلى، انا مصاوبه في الدار، سخنته مع معلقه كبيره ديال الزبده. نتوما كما كتشوفوا راه باقي سخون. غادي نسقيو به الكيكه ديالنا، يعني غادي تسقى عشوائي بحال هكا، وخص تنزل من الجناب بحال شكل الدميعات. يعني صدقوني هاد الكيكه كتجي زوينه بزاف ومذاق مغاير. يعني الحليب المركز المحلى كنقادو في الدار، ما كنشريش، كندير قياس ديال الحليب المجفف وقياس ديال الماء وقياس ديال السكر السنيده. يعني مثلا كنديرو كاس نفس القياس، كنديروه في الميكسور كيطرب مزيان، من بعد كنصبوه في الكاسرونه وكنردوه على العافيه كيغلي واحد شويه حتى كيتجمع مع التحريك باش ما يتحبب ليناش. دابا غندير الفرomاج. انا كنأكد على هذا الحليب المحلى خاصو يكون سخون باش داك الفرomاج ملي كنحطوه فوق منه كيذوب. نتمنى تجربوا هذه الوصفه هذه، يعني ما فيهاش مقادير كثيره. واللي دار حليب محلى يعني خدام الزنقه داك الحك، يدير نص ديالو راه كافي. النص ديالو راه غادي يخبيه في الكونجيلاتور تيحتاجو شي وصفه اخرى، لا من الاحسن صوبوه، من الاحسن. ها هي الكيكه ديالتي وجدات، نتوما كما كتشوفوا يعني كتجي زوينه بزاف، المذاق ديالها رائع. الى عجبكم هذا الفيديو وعجبتكم هذه الكيكه هذه، ما تنساوناش من لايك، ما تنساوناش من بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم في الفيسبوك. وتبارك الله عليكم كاملين، وشكرا لكم على التتبع ديالكم وعلى الاخلاص والوفاء والكومونتيرات الزوينه اللي كتخليو ليا. شكرا لكم جميعا. الى فيديو اخر ان شاء الله، الى وصفه اخرى من الارشيف ديالي ان شاء الله. مع السلامه، شكرا مره اخرى.